السلام عليكم مشاهدينا الكرام، نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة يا رب. كما تشوفوا اليوم خواتاتي جبت لكم دواء وصفة حبيت نشاركها معكم، جربتها ونجحت معايا. حبيت نشاركها معكم خياتي، ما بغيتش نبخل لكم بها. وصفة لعلاج السعال أو الزكام، يعني وصفة ناجحة 100%، وبمقادير متكون موجودة في كل بيت. ان شاء الله تجربوها البنات وتنجح معاكم، والله يشافي مرضانا، جميع مرضانا ومرضى المسلمين يا رب اجمعين. و وهاد الوصفه راهي علاج احسن من اللي تشري الدواء تاع الطبيب، وكاين اللي حتى دواء الطبيب وما يديلهش هذيك الكحه اللي تجي قاصحه بزاف. وكاين اللي يعانيوا يعني مساكين ازماتيك، حتى الدواء ما ينفعش فيهم. انا ننصحهم بهذه الوصفه، راهي يعني طبيعيه، مكونات ما تضرش. هنا واش نحتاجو؟ حبه تاع الليمون خضراء، يكون تكون خضراء. حبيبه تاع الليمون كنت نحيت لها الراس فقط ونجرتها من الداخل، نجرت لها كامل هذاك اللي الداخل. وهنا شويه تاع الزنجبيل اخضر كنت بشرته في لاغاب، شوفوا. وعندي شويه تاع الماء وقريصه تاع الكمون، وعندي وريقه تاع النعناع اليابس والعسل الحر بطبيعه الحال. وهذاك الورق الومنيوم راح نستعمله فقط الكانون تاع الغاز باش ما يتوسخناش بالحبيبه تاع الليمون. هنا الا كانت الحبه تاع الليمون تاعك عوجه سقميها فقط بالخدميم لتحت. هنا كانت محالي المقطع اللي كنت نجرت فيه الحبيبه تاع الليمون معاكم. شوف، راح نجروها كامل من الداخل حتى ما نخليو فيها والو. شوف راهي خاويه. راح ندير لها كميه تاع الماء ونديرها فوق الكانون تاع الغاز، نقصلها على نار مهيله. هنا راح ندير البابي الومنيوم على الكانون تاع الغاز باش ما يتحرقليش، لانه كي تبدي تفيض راه تحرق لنا الكانون تاع الغاز. نتي تفاداي احسن من اللي تضلي تحكي فيه وهذا وتعجزي وتقولي راهي الوصفه وسخت لي الغاز وتعجزي منها. احسن ديري قطعه تاع بابي الومنيوم ومن بعد ترميها، تسهلي على روحك الخدمه. هنا راح نديرها في الصغيور كامل. واذا ما عندكش الصحه الكويزينير ديري شبكه على الريشو تاعك وخدمي هذه الوصفه. معذره البنات. هنا راح نقص الغاز على نار مهيله وراح نوضع فوقه هذيك الحبيبه تاع الليمون، ندير فيها نعمرها بالماء، نخلي قيس وين تفيض فقط، قيس وين نزيد هذوك المكونات الاخرى وين تفيض. شوف نعمرها هكذا، نعمرها بالماء. كي تكونوا تنجروا فيها البنات حافظوا عليها باش ما تنتقبش، انه كي تتقب راح تسيل لتحت ما تعطيكمش النتيجه اللي راكم باغيينها. راح نوضعها هكذا. علاش قلت لكم اذا كانت الحبيبه تاع الليمون عاوجه سقموها من تحت باش توقف لكم فوق الكانون تاع الغاز. راح نخليها حتى اللي تفيض مليح، تبدي تغلي مليح عاد باش نزيد نضيف لها المكونات الاخرى. نتمنى تجربوا الوصفه البنات وان شاء الله تنجح معاكم. وما تنساوش تخلوا لي في لي كومونتير اللي جربت شي وصفه ونجحت لها، تخلي لي في لي كومونتير. ونتمنى نكون في خواتاتي ولو بالقليل يا رب. ان شاء الله النصائح اللي نمدهم لكم يعجبوكم. هنا راح نخليها تفيض البنات. شوفوا ونكونوا منقصين لها الغاز
باش تعطينا النتيجة اللي رانا باغيينها. هنا بعد اللي راني نشوف في الماء راهو صايب بدا يفيض، رايحه نضيف له هذوك المكونات اللي كنت ذكرتهم معاكم: النعناع اليابس والزنجبيل الاخضر وقريصه تاع الكمون. وهاد الوصفه البنات ناخذوها 3 خطرات في النهار، الصباح ونص النهار وفي الليل كي نكونوا رايحين نرقدوا. طبيعة كيما الدواء الطبيب تاني ناخدوه بالوقت، هي تاني بالوقت، ماشي ومدة 3 ايام فقط راح تمدلكم النتيجة. فوالا شوفوا صاير هاي بدات تغلي، ان شاء الله الصورة تكون واضحة البنات. معذرة البنات. هنا راهي غلات، راني ضفت لها هذاك الزنجبيل الاخضر وهذيك الوريقات تاع النعناع، 2 تاع الوريقات تاع النعناع والقرصه تاع الكمون، وراح نخليها تزيد تفيض حتى اللون تاعها يتغير تماما. بعد لي يتغير اللون تاعها وهي سخونه البنات نطفيو عليها ونحكموها بالبابي باش ما تحرقوش من يدينا، انه تكون مازالها سخونه. فوالا هكذا شوف. نجيبو مورسو تاع بابي ابسورفون ونحكمو به الحبيبه تاع الليمون ونخوي ونفرغو منها كامل هذاك الخليط في الغرفيه ولا فنجان اللي رايحه نخلط فيه بالعسل. نحكموها من القاع وهي سخونه ونجبدو منها كامل هذاك الخليط. دوك تشوفوا معايا، ولا طرشونه ولا شي حاجه غير باش ما تحرقوش من يدكم نخش راهي سخونه. شوفوا هنا البنات كامل ساحت لي على الغاز. علاش قلت لكم البابي يحافظ لكم على الكانون باه ما يتوسخش. فوالا راح صايرها قريبه توجد. راح نجيب البابي نحكمها ونخويها في الغرفيه، وراح نزيد نضيف لها 2 مغارف تاع العسل. بطبيعه الحال 2 مغارف صغار البنات، 2 مغارف صغار تاع العسل الحر. هنا شوفوا راني زدت ضفت قريصه تاع الكمون. شغل راني نحرك في هذاك المزيج باش يتخلطوا كامل المكونات مع بعض. شوفوا راهي كامل تحرقت من برا، معليش مهم الداخل مازال هذاك هو اللي باش تعطينا النتيجه. كل ما راهي تزيد طيب من برا تعطينا النتيجه. هنا شوفوا البنات راني جبت حكمتها ونجرتها كامل. شوفوا نجرتها كامل في الغرفيه. هذه هي النتيجه اللي عطاتها لنا. راح نضيف لها 2 مغارف صغار تاع العسل حر ونخلط المزيج كامل مع بعض. هذا هو الخليط البنات اللي كنت حضرتها معاكم. هذه هو الدواء اللي جبته لكم اليوم. نتمنى تجربوا الوصفه وان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله نكون فيتكم ولو بالقليل، ونتمنى نكون خفيفه عليكم. دمتم في رعايه الله وحفظه. الى فيديو مقبل حباباتي، والسلام.